السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف غادي مع رمضان؟ نتمنى كاملين ان شاء الله تكونوا احوال طيبه. ما تنساونيش بالتعليق ديالكم والتحفيزات والتشجيع. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. كيف كتشوفوا في الصور في الفيديو كيوضح داكشي راسو شارح راسو براسو. خليكم معايا. غنشارك معكم الكفته ديال السردين. جيت زوينه بالطبق اللي بسيط ساهل متناول. بالنسبه للعطريه راه كيف كتعرفوا نديرو العطريه العاديه معروفه، ملحه شويه البزار، متجيناش حاره بزاف. العطريه اللي كنعرفو لا واحد شويه كيبغي يدير باش يحسن شويه كنشوفير شويه الكمون ولا شي شويه باش متجيش ماره بزاف. غير البنه كيف كيقولوا البنه وصافي. المكون ديال التحميره، انا كتعجبني التحميره في الحوت طبعا ماشي في المرقه. شويه الخرقوم غير شوي، ما نكثروش باش ما تجيش صفرا بزاف. ونعصروا الحامض باش يعطينا النكهه، وعطينا البنه حتى هو كلشي على الحامض. ولا الخل اللي عندكم، لا عندكم الحامض ولا الخل اللي متواجد عندكم بحال جوج كيعطيو نكهه زوينه. وهذا الثومه كاين اللي كيدير الروز، كل واحد شنو. انا ما كيعجبنيش بزاف في الروز باش ما تيجيش ثقيل وعاقد بزاف. هذا اعتمدت درت البصله البيضاء هذه وقيتها والثومه، ونطحن هادشي كامل. الثومه باش ما تجيناش الثومه باش كتجي تحيد داك الزفوريه ديال الحوت. ندير واحد شويه الزيت باش نطحن به، ما نقولوش حتى مازال غندير. من بعد انا نديه نطحنو ونتلاقى معكم ان شاء الله. شويه القزبر عندي جامد كان الفريكو، شويه القزبر ومعدنوس كيف كتعرفوا. ملي كيطحن في هذا الحشوه كيولي رقيق بزاف. حنا نطحنو معكم نتلاقاو ان شاء الله. صافي يلا خليتكم معايا وفرجه ممتعه. من بعد ما طحنتها كتولي على هذا الشكل تلاحظوا. نسى هنا راه حكيت مع طيشو هذا الثومه. انا نضيف عليها شويه البصله ونخليها تشحر وبعد ندير هاد الكفته ديالي. كتعرفوا نخليوها تشحر مزيان باش كتكسر البصله، باش كتعطينا مذاق زوين. كيف كيحكها انا ما كتعجبنيش محكوكه، ما كتجيش مذاق كثر ما طيشه محكوكه. البصله محكوكه يعني البنه ما كتكونش بزاف. نديها تشحر وديما صايبت هاد الكفته. نسيت ندير العطريه شويه، ندير العطريه شويه البزار. مبقاش بزاف داكشي ديال البروتوكول ديال الصوابي لا والو، كل حاجه متوله. انا دابا كنعقدها وحدي وصافي. ملي يجينا الفيديو انا غادي صافي كينشفير كمون ماشي بزاف. المكون الاساسي هو التحميره، ومن بعد غنضيف مطيشه الحك. ايوا خليتكم معايا ندير شويه الملح باش ما ننساهاش مع السيمره. كنزيد يا اما كنزيد الملح يا اما كندير حاجه مالحه بزاف، واحده من هاد الجوج. بالنسبه هذا الخيزو نحطو هكا باش نفرشو الطاجين ديالي. صافي هو هذا كيجي شكل ديال هكا. نقول لكم صعيب بزاف نكونوا معاه الدال، وكينفع هاد العشواريه بزاف كينفعنا في اي حاجه.
البصله دغيا كطيب.